شيخ كبير في العمر قد انحنى ظهره ورق عظمه يذهب ليحج إلى قبر الحسين أو القبر المنسوب للحسين، لأنهم عجزوا أن يثبتوا أن هذا القبر للحسين رضي الله عنه. ومع ذلك هو قد انحنى ظهره ويذهب إلى هذا القبر، يذهب الشيعة ويتبركون ويتمسحون به، يتبركون بأي شيء. خدعوه فقالوا من حج إلى قبر الحسين كتب له 1,000,000 حجة و1,000,000 عمرة، وفي روايات 2,000,000 حجة و2,000,000 عمرة. فذهب هذا الرجل لم يتعلم أن يمسك مصحف أو أن يسجد بين يدي ربه أو أن يسبح لربه، بل تعلم ممن كانوا كبار من قبله أن من ذهب إلى قبر الحسين كتب له ملايين من الحج والعمرة. والله إن هذا الذي يتبركون به قد تجده لا يستطيع قراءة سورة الفاتحة قراءة صحيحة، كما نحن اختبرنا كثير من المعممين. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية.